السلام عليكم يا جماعة، صباح الخير. أصبحتوا كيف؟ الحمد لله. الحاجة الزرقاء اللي هناك تشاف ديك سيارتنا تندرة. اليوم اتحركنا من جالو، عندنا 4 يوم في الشارع، لا موية لا أكل، انقطعنا نظر الله السلامة. يا هدى الرسالة اللي لقيتو كلكم العفو والعافية، مسامحكم جميعا ومسامحك يا والدتي والوالد كلكم إن شاء الله، مسامحكم بها أخواني وأخواتي في الإسلام. اليوم الرابع متحركين من جالو ماشيين إلى كوري 35. أهو السيارة غدرت بين الكورونا بتاعت القمة، كورونا بتاعت اللستك يا هو ببلي، يا هو كله غدر من ربنا سبحانه وتعالى مكتوب. الليلة اليوم الرابع، اليوم الرابع في الشارع. الزول اللي لقى الفيديو بتاعي ده بيوصل الرسالة دي للأهل. اسمي نور الدين داود إسحاق عربي، السكن السودان، دار السلام، مربع 9 غرب سوق ليبيا. هاي هو الأرقام بتاع الوالدة والوالد وأخوي على الدين على روما وأخوي دكتور جمال، كلهم محفظين. هاي الحمد لله والعفو والعافية. وخالد طيورك برضه مسجل هنا وموجود، خالد في منجم 4 جبرونة 35، هاي ورا مطعم الضيافة هناك، ملقب بالطيب طيورك. كم سألت يا زول بوصف لكم الواجهة. العفو والعافية. والتلفون ده أنا بخليه بدون كود، بخليه بدون رمز. اللي لقى التلفون ده حلالة لو يوصل الرسالة ده بس ترى إن شاء الله لو يفكوا في النت ساي أنا ما عندي مشكلة، لكن العفو والعافية جميعا كده بعفي لكم. يا هو قدرنا في الدنيا هيك، يا تسلموا الحمد لله، عافي لكم جميعا.